عارف اجيبهالكوا ازاي يا جماعه، بس انا عايز اقول لكم حاجه وهشهدكم شهاده لله، يعني مراتي بتلم هدومها وماشيه عشان خاطر لعبه ببجي. هسيب لكم انتوا بقى يعني التعليق. بصي بقى، انا هحكم الناس دي بينا وهرضى بحكمكم. عايز اعرف بقى حضرتك بتلم شنطتك ليه؟ مش عايز اسمع منك حاجه. طب افهم بس. مش عايز اسمع منك حاجه، ولا عايزك تفهم ولا عايز اقول حاجه. طب افهم ايه السبب؟ يعني معقولة انا هتسيبي بيتك وجوزك عشان لعبة؟ وانت مش عارف لعبة ايه؟ لعبة ببجي؟ انت بتضحك عليا بان هي لعبة. لا هي لعبة. انا بتفكرني عيلة صغيرة تضحك عليا تقولي لعبة؟ امال ايه يعني؟ والله العظيم لعبة. هو في لعبة في الدنيا تقعد تلعب بيها، تقعد تقول انامي على بطنك ومعرفش يا بنتي دي زميلة في القلب الحرب، بقول لها انامي على بطنك عشان محدش يشوفها لا تموت. ده الكلام ده ما يدخلش عقلي ولا والله العظيم يا بنتي دي زميلة حرب، يعني ما فيهاش أي حاجة. حرب إيه اللي ناوية على بطنك وطالعة من غير هدوم لا هي ما هو احنا الاثنين، أنا بنزل بالبوكسر عشان أنا لسه بادئ اللعبة، وهي كمان بتبقى لسه أنا بادئ اللعبة بتنزل ببكيني. ماشي، خليك بقى في اللعبة بتاعتك اللي أنا أصلا مش مصدقاها ولا هصدقها. يا بنتي والله العظيم دي لعبة. طب خشي على النت تعملي سيرش على اليوتيوب، ده أنت يعني جوزك يوتيوبر، المفروض أنت تشوفي الموضوع بعينك وتصدقي. انت لحقتي تكلميه؟ لحقتي تكلميه؟ نخلي ابوك يكلمني؟ انت عشان عايزه اتطلق. طلقني. الو. طلقني، انا عايزه اتطلق بابا. بس عيب عليكي. الو. لا انا هتطلق. انا يا عم. انا هتطلق ومش راجعه. يا عم بوكسر ايه اللي ماشي بيه في الشارع يا عم؟ ده في اللعبه يا عم، وشارع ايه اللي همشي فيه بالبوكسر؟ يا بنت انا قالت لك في الشارع؟ انت اللي فهمت كده؟ طب بذمتك انا راجل عندي عيلين امشي في الشارع ببوكسر؟ انا عايز امشي يا عم. ماشي استني بس اكلم عمو بعد كده. لا استني بس اكلم عمو. اسكتي يا نهار اسود. وخد بالك عليهم. ايوه وديهم المدرسه. بص واعمل لهم اللانش بوكس. بص استنى بس انت يا بنتي ثواني بكلم ابوكي. ولا اقول لك هات اللي انت كنت بتقول لها نامي على بطنك وانت قاعد في البوكسر. يا دي النيله. ايوه يا عمو. ليه بتعمل الكلام ده؟ يا عمو دي واحده في اللعبه. بقول لك ايوه قلت لها انا على بطنك عشان محدش يشوفي. انا عايزه اتطلق. بص بتقول لي عايزه اتطلق عشان واحده. خلاص الموضوع انت هو الله يخليك. منين دي ايه يا عمو؟ انا قافشها من كباريتي من العراق. انا فاكر عراقيه ولا سعوديه واحده بتلعب وخلاص. يعني اعمل ايه انا دلوقتي؟ خلاص همسحها. ماشي. أنا عايزك تجرب اللعبة دي بس، جرب اللعبة وشوف، هتلاقيها لعبة حلوة جدا. ما هو لازم تنزل بالكلوت يا عم، ومش لازم تنزل، ما هو هتعمل إيه؟ لازم ننزل بالكلوت في اللعبة، هي كده تلعب بالكلوت. أستر نفسي، يا عم دي لعبة، أستر نفسي إيه؟ يا نهار أسود. بص حاضر، أنت أنا لما أقابلك هتشوف بعينك. آه فيها مزز إيه يا عم؟ أنا لسه بتخانق معاك تقول لي فيها مزز. ايوه فيها شقط وفيها كل حاجه. ماشي انا هلحقها دلوقتي. هشوف ربنا سهل. ماشي. فيها شقط؟ اه فيها شقط يا بنتي. مش قصدي اقصد انا بقول له فيها شفت. بقول له فيها شفت مش شقط. شفت فرقت حرف. بقول له شفت مش شقط. شفت كانت هتشفطني. انتي يا بنتي استهدي بالله الله يبارك لك. هتمشي يعني؟ هتمشي؟ هتمشي؟ انت ما عندكش دم بالمرة. هتمشي يعني ده اخر كلام عندك؟ ماشي ولسه بتقول له اه فيها شفط فيها مزز. مش قصدي بقول له فيها شفط بتشفط الرصاص عشان ما يضربش في قلب الكنيس. انا بقول لك اهو خليها تنفعك لو هي يا بنتي. هي مين؟ هي مين؟ هي مين؟ هي ايه هي مين؟ استهدي بالله كده واقعدي في بيتك الله يبارك لك. انا استهدى بالله واقعد في البيت. اه بعدين انا استهدى بالله. ولا انت اللي المفروض تحافظ عليا وما تعملش القرف اللي انت بتعمله؟ ايه القرف؟ ايه القرف؟ ايه القرف؟ ايه القرف؟ ما تقول لي هاخدك بالعربيه لفه وهاخدك بالطياره. يا بنتي ده هي طياره ايه؟ ده هو اللعبه كده بنقل من مشى لمشى. ما تقوليش الكلام ده. ما يا بنتي اقول لك ايه وانا بغزلها؟ هو لازم اللعبه كده. ايوه ورينا بقى هتعمل ايه لما تيجي تربي لك عيالك وتقوم بالواجبات اللي انا بعملها لكم كلها. يا ستي مال ده باللعبه؟ دي لعبه يا بنتي. لعبه خلي اللعبه تنفعك بقى. طيب مع السلامه. اتكل على الله. اتكل على الله. يلا مع السلامة، نقعد نلعب بقى. ألو. إيه يا مشاعر؟ يلا يا حبيبة قلبي. إديني بقى سكوبة الله يبارك لك. السكوبة ينزل فين؟ ها؟ البتاع ده اللي بينزل ده اللي إحنا بنلعب بيه ده.
ماشي، احنا ليلتنا عنب النهارده. ماشي ماشي، اتزعلت وماشي. والله العظيم يا ريتك في مصر يا حبيبه قلبي. يا نهار اسود، كنا ولعناها، قعدنا نلعب. اول واحد يتجوز واحده تبقى فاهمه في اللعب كده وتقعد تلعب معاه وتعمل حاجات، انما مش ولايه نكديه مش فاهمه حاجه. اوعي اوعي، نام على بطنك، نام على بطنك. تعال شبعك حب شبعك دلع، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال. تعال شبعك حب شبعك دلع، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال.